La majorité في الدار راهم ب la grippe، وقلت لازم ندير لهم هاد la soupe تاع الخضرة ب la viande hachée، سهلة مهله وبنتها كي العادة الهبال تاع الدنيا. السلام عليكم، على بالي كامل تحبوا الوصفات تاع les soupes، وهذه لازم تحتفظوا بها، سهلة مهله وبنتها كي العادة الهبال تاع الدنيا. شوفوا هنا الحاجة الاولى، حكمت حبه بصله قطعتها مربعات، وحكمت ربع حبات هذاك البصل اللي يجي قطعتهم كامل على ضربه. هنايا عندي زوج حبات بطاطا يكونوا كبار، هنا عندي زوج حبات زروديه يكونوا moyennes، وحبه تاع القرعه. زدت لهم شوية تاع الكرافس وزوج سنات تاع الثوم، ونروح نجيب طنجرتي العجيبة اللي تكسرت لي وانا نصور في هذا الفيديو، نحط فيها مغرف كبيرة تاع مارغرين، ديما كي العادة حطينا بنا بزاف هذا les soupes تاعنا، شوية تاع زيت زيتون، نقلي كمية تاع ال viande hachée درت منها شوية من اللي كانت عندي، ونقليها مليح حتى وين تتحمر. بعدها نروح نضيف هذيك الخضره، نزيد نقليها مليح مليح، نضيف توابل، ملح، فلفل كحل، شوية توم بودره، بصل بودره، والانواع كامل تاع les soupes ماشي مليح تكثروا فيهم بزاف توابل. هنا زدت عليهم هذوك زوج سنات تاع الثوم، نزيد نقليهم مليح، وهنايا مرقتهم بمرق اللحم اللي لازم نغطي به كامل الخضرة مليح حتى وين تتغطى، نغطي عليها ونخليها طيب. هنايا صرات الكارثة وين تشقت لي والما بدا يخرج، بدلت لها البلاصة. هذاك ال viande hachée اللي كان عندي حمرته مليح في مقلة فيها شوية تاع زيت زيتون، وكملت la soupe تاعي طيابها في الطنجره خاطر الاخرى تكسرت. وهنايا ضفت لها كاس تاع كريمة الخاصة بالطبخ ومغرف كبيرة تاع فروماج هذا اللي يجي à tartiner، وكملت رحيتها مليح بال mixeur بهذه الطريقه، وتقدموها مع ديك la viande hachée اللي حمرناها، وبصحتكم.